صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تصبحوا وتربحوا. وانا جيت اليوم عجنت خبيز ديالي، كنحمل الفران وغنطيبوها. الخبيز هو جبتو راه خمار وزايده فين غنرميه. هي ايوا تبارك الله، كاين القص القص القص، ما نعاودش لكم واحد القص خيالي تبارك الله. ايوا الحمد لله. دابا انا حميت الفران ورميت الخبز وندخلو الفران، راه حنا بقات غير مع الفراش تبارك الله كيعوقوا مع الصباح. ايوا غندخل الخبيز دابا باش يطيب. شوف تبارك الله الجو ديال الصباح كيفاش كيكون هادي، ولكن القص القص ما نعاودش ليكم. ايوا الحمد لله اللي جات كتغلبنا، الله يرحمنا بشي شتيه، الله يرحمنا، الله يعطينا الشتا، عطانا غيتنافع ان شاء الله شتات الرحمة. شوف البخار خارج من الفران هذا، والله الا راه بخار ماشي دخان. دوك الخنشات اللي كنغطي بهم كنسردهم كتبخر منهم الصهد. ها الخبيز تبارك الله طاب، كله طاب وجبته. الا ما شهيتكم فيه، عندكم خيركم في ديوركم. ها شاركت معاكم، كل عنده خيره في دارو، واللي ما عندوش الله يجيب ليه، واللي عنده الله يزيده، وهذا كل ما كاين. وهذا هو الخبيز. ما تنساوش partage، لايكات، partage partage، لايكات. شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم، والسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.